هل فعلا لو انا فاهم الديلي بايز بشكل صحيح هيتوافر عندي صفقة نسبة نجاحها 90%؟ اظن انت دلوقتي عرفت الاجابة. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم بشكل مفصل عن السيوله وعن الديلي بايز، وان شاء الله هاخد اكسكيوشن دلوقتي على الماركت لايف عشان الناس تبتدي تفهم الفكره من تحديد الديلي بايز بشكل صحيح وتحديد الليكويديتي بشكل صحيح. لان كان بتجيلي كومنتس زي ان في ناس مش مصدقه ان هي لو عارفه الديلي بايز هي ممكن توصل لصفقه نسبه نجاحها 90%. طيب لو انا قلت لك ان ده الديلي تايم فريم ودي شمعة الفريم اليومي، السعر حاليا عند الشمعة اليومية دي أغلق بجسم تحت قاع الشمعة اللي موجودة هنا. طالما السعر أغلق بجسم ده يديني احتمالية 90% إن السعر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا. جميل، ده الكلام اللي انا قلته بالتحديد في الديلي بايز. ليه السعر هياخد القاع اللي موجود هنا؟ لان انا قلت ان قمة الشمعة وقاع الشمعة هم عبارة عن سيولة بيتحرك لها السعر، وبالتالي لو انت ما حضرتش الفيديو اللي انا اتكلمت فيه عن السيولة بشكل مفصل او ما حضرتش الديلي بايز فانت بالنسبة لك الكلام ده هيكون سيليانت او هيكون كلام غريب. طيب اذا القاع اللي موجود هنا هو عبارة عن ديلي لو او قاع يومي. طيب نزولا على ال1 مينيت تايم فريم هبتدي اشوف الماركت بيعمل ايه وايه البيهيفير بتاع الماركت. طبعا في ناس كتير هتشوف ان الماركت هنا عمل ماركت ستراكشر شيفت ايجابي وهتبتدي تدور على صفقات ايجابيه. طيب هل المنظور ده صحيح؟ لا، المنظور ده غلط. ليه؟ لان زي ما قلت لك الدرو اون ليكويديتي هو القاع اليومي اللي موجود هنا، وبالتالي الشيء المفضل اللي انا عايز اشوفه دلوقتي عايز اشوف السعر يكسر القاع اللي موجود هنا. وانس ان السعر يكسر القاع اللي موجود هنا بشكل شارب اول فير فاليو جاب هتتكون هتوديني للديلي لو او القاع اللي موجود هنا، وبالتالي انا حاليا في حاله انتظار، مفيش اي استعجال، انا مستني الماركت يعمل حاجات معينه وبناء على الحاجات دي الماركت هيقول لي اذا كان انا عندي تريد ولا ما عنديش تريد. لو السعر ما كسرش القاع اللي موجود هنا انا ما عنديش تريد. لو السعر نزل بشكل شارب وبشكل اجريسيف كسر القاع اللي موجود هنا اول فير فاليو جاب هتتكون هتوديني للديلي لو او للقاع اليومي اللي موجود هنا. وبالتالي هل انا في شيء املكه دلوقتي؟ لا، الشيء اللي انا املكه حاليا هو الانتظار والصبر. هل الجاب دي ينفع ادخل منها؟ برضو لا، لازم السعر يكسر القاع اللي موجود هنا، وبالتالي انا حاليا هقعد مستني اشوف الماركت هيعمل ايه. طبعا هسرع الفيديو ولكن وانس ان السعر يكسر القاع اللي موجود هنا هشوف الماركت هيوفر لي ايه من المودلز اوف انتري وهستخدمها كانتري للدخول لسحب السيوله او سحب القاع اليومي اللي موجود هنا. طبعا معلومه للايضاح، الماركت حاليا بيتحرك لايف، ده مش ماركت ريبلاي، الماركت حاليا بيتحرك لايف زي ما انت شايف التايمر بتاع الشمعه بتاعه ال1 مينيت موجود هنا. طبعا زي ما انت شايف السعر نزل كسر القاع اللي موجود هنا، والسعر ساب لي هنا فير فاليو جاب سلبيه. الستوب لوس هيكون هنا، التيك بروفيت هيكون هنا بالشكل ده. طيب دلوقتي ركز معايا، في حال ان السعر ضرب سعر الافتتاح بالظبط، او خليني اكنسل الاوردر وانا هدخل مانيوال من هنا، ستوب لوس فوق القمه اللي موجوده هنا، التيك بروفيت هيكون هنا. خليني اوضح الاكسكيوشن. اوكي، وانس ان السعر ضرب سعر الافتتاح بتاعت الشمعه اللي موجوده هنا والشمعه دي اتريدت للشمعه الزرقاء اللي موجوده هنا، ما عنديش اي احتياج لان السعر يصعد للجاب اللي موجوده هنا، وبالتالي الجاب اللي موجوده هنا هي عباره عن بريك اواي جاب، والجاب دي هتفضل موجوده من غير ما السعر يعبيها، ومنها السعر هينطلق للاسفل استهدافا للديلي لو
بدون الحاجه للرجوع للجاب اللي موجوده هنا. في ناس كتير بتقول انا عايز اشوف السعر يغلق تحت التشينج ان ستيت اوف ديليفري. الكلام ده مش صح. الكلام ده مش صح، الكلام ده غلط تماما. انا مش محتاج السعر يغلق تحت الشمعه اللي موجوده هنا. انا بقدر اتريد داخل البي دي ار ذات نفسه، بس لازم السعر يوفر لي حاجات مهمه جدا. طبعا انا اللي عايز اشوفه دلوقتي، عايز اشوف الماركت يمشي في شكل انسيابي، يمشي في شكل فلويد، يمشي في شكل فولاتايل، ويوفر لي ديسبيسمنت بقوه استهدافا للديلي لو او للقاع اليومي اللي موجود هنا. طبعا ده من ضمن الحاجات اللي انا بستخدمها في حاله ان انا حصل معايا مسد للانتري، او فقدت الانتري الاساسيه اللي هي كانت المفروض هتبقى من هنا. دي من ضمن الحاجات اللي انا بستخدمها عشان اعمل تراكنج للماركت او تراكنج لحركه السعر. طبعا زي ما انت شايف الديسبيسمنت والحركه القويه للاسفل. هل فعلا لو انا فاهم الديلي بايز بشكل صحيح هيتوافر عندي صفقه نسبه نجاحها 90%؟ اظن انت دلوقتي عرفت الاجابه. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.